خيرات، اللهم بارك الاخوان، اللهم يسر ولا تيسر ان شاء الله. الاخوان، نضربوا طلة على الفول بعد ما درنا الدواء. جو مغيم ان شاء الله. غديري اليوم الشتي، والله يرحمنا. خيرات دموعنا تبارك الله. ان شاء الله دوز هادشي ونقاد دوا الضرب. كاين شوية الضرب الاخوان، ما كتشوفوا. ضروري ان شاء الله داوي الشعير، الخرطال حتى هو، وفارينه حتى هي ان شاء الله غندير لها، والقمح كلهم ان شاء الله ندير لهم دوا الضرب. اللهم يبارك. هادشي وان شاء الله راه تزيد تحلق، والله يرحمنا الاخوان. شحال هادي ما شفنا بحال هاد الصغيرة هادي. الحمد لله، ديك الشتيوه الاخرانية راه خات الموقف. الله يجيب شي عام زين الاخوان. والفول الاخوان بعد الدواء. الدواء شوية كيفراني، كيطاكي شي شوية الاخوان، ماشي بس ما كاين. ما هوش هو الخروف الاخوان، ما يطلعش. الا مشى طلع صافي، ما كيبقى لك ما تغلب عليه، صعيب. شتي هنا تزيد شي شوية الفول، ولكن مازال الاخوان ان شاء الله هاد الشيوه هادي يزيد يزهر ان شاء الله مع الحرسة تاعي ديال الظهر. غيتبرع ان شاء الله باذن الله. ما هوش هو الخروف، ما كاينش في هاد القسمة للاسف. كاين في ديك القسمة اللي لهيه، غنديكم اللي تشوفوها. شو سبحان الله، بلاد وحده ولكن مفروقه، جهة سبحان الله كبر فيها وجهه ما كاينش فيها كاع الحس ديالو. تساليتها مرة وجوج والو. كاين ديك الجهة طلع تيطلع الاخوان، راه صعيب كما قلت لكم باش نطاكي عليه صافي. هذا ان شاء الله مازال نعاود الدواء 15 يوم ونعاود الدواء باش ما كتخليش كاع فين يبان. هنا اخوان كيبان الفرق شوية في ال couleur، تبارك الله كحلة، جاي اللي فيها شوية الخروف صفرا. هاد القسمة اخوان هي اللي فيها شوية الخروف للاسف. دوزينا شوية انا الدواء، تلاحظوا راه تزير، ان شاء الله راه هو كيتستريسا دغيا الاخوان. الفول من قطاني اللي كتستريسا. دوزينا شوية الدواء انا ود شوية الخروف، تزير شي شوية. ان شاء الله هاد الشيوه هادي راه تعاود تحييه. ها هو الاخوان، وهذا كيزير الفول، ما كيخليش كاع يطلع. الدوا راه زيرت الفول، لاحظتو شو الخروف راه كاين الاخوان، هو طالع. الله واحد ساعة الدوا طاكي شي شوية. هو الاخوان حتى تيطلع صافي، ما صعيب باش طاكي. وكيجدر الاخوان، كيجدر، خصك الصابه باش تقلعو. كلشي على الله الاخوان، اذا راه الله هي اللي تكون. اللهم يسر ولا تعسر. اللي علينا كنديرو خدمتنا وكمال لله. واحد يخدم جاب الله شي.